رسالة للمسيحيين، بس بدي أخبركم رسالة صغيرة، اسمعون please. ما يشوشوا أفكاركم هول الناس اللي عم بيطلعوا يعملوا كذب ونفاق باسم يسوع المسيح، يفسروا تفاسير شيطانية، يفسروا تفاسير إبليس، مملكة الظلم اللي عندهم إياها. نحن من مملكة النور، يسوع المسيح هو نور العالم. نحن ما بنرضى الظلمة مثل ما هن ما بيرضوا النور. في فرق كتير بيناتنا، نحن بالسماء وهن على الأرض. الشيطان موجود بيناتهم. ما يشوشوا أفكاركم الناس اللي ضعيفين إيمانيا بالرب يسوع المسيح. فوتوا على غرفتكم وقروب الكتاب المقدس وبتعرفوا الإله هو بيفسر لكم كل شيء، كل شيء. نحن عنا علاقة مع الرب، هن علاقتهم مع الشيطان. هيدا هو الفرق. بس حبيت خبركم كرمال ما يشوشوا أفكاركم وتبتعدوا عن الرب أو تشكوا فيه. انتبهوا، ديروا بالكم، دائما صلوا كرمال الرب يسوع المسيح يكون ساكن فيكم ويبعدكم من هول الناس، لأنه هول ال équipe الموجود هن اليوم مملكة الظلمة يلي مؤقت عم بيمشوا العالم، والناس اللي ضعيفين بالإيمان أكيد رح تتبعوا. والرب يسوع المسيح خبرنا قليلين كتير لحتى بدهم يستحقوا ملكوت السماوات. كرمال هيك كونوا من مملكة النور. بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد آمين. بحبكن.